ايه رايكم النهار ده في الجمال ده بصوا الشكل. معانا مهلبية الفراولة بالكنافة. لو عجبكم الفيديو متنسوناش باللايك والشير لمطبخ جنة. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. السلام عليكم، معاكم مطبخ جنة. كل سنة واحنا طيبين، وحشتونا والله. انتوا عاملين ايه؟ النهارده هنعمل طريقة الكنافة بالفراولة. معايا نص كيلو فراولة كده، بضربهم في الخلاط مع كوباية سكر اهي. يبقى كده العصير بتاعنا اضربه في الخلاط واصفيه، ونيجي نشوف هنعمل الكنافه ازاي بالفراوله معانا. ومعايا كوبايه سكر حبيبات، ومعايا كوبايه نشا. دي النشا اللي هنعمل بيها المهلبيه. معايا الحله هحط فيها كوبايه سكر، دقيقه واحده بقى. ماشي كده. ده السيرب بتاعي اللي هو الشربات. معايا كوبايه ميه، انا قلت كوبايه سكر كوبايه ميه اهو. لو انت عايزاه خفيف حطي نص كوبايه كمان كده بالشكل ده. لو انت عندك بقى مثلا ما عندكيش ليمون، احنا قلنا حط ربع معلقه ملح ليمون كده بالشكل ده اهو. ما بقلبوش، هرفعه على النار ونشوف هنعمل ايه. ده يترفع على النار كده. هضرب بقى ده عصير في الخلاط ونشوف هنعمل ايه. انا كده عملت العصير الفراوله بتاعي مع كوبايه السكر بالشكل ده. هحطه يغلي بقى عشان نشوف هنعمل المهلبيه بتاعتنا ازاي. في خطوه معلش انا نسيتها، لو انت مش عايزه تحطي لون غذائي اللي هو اللون اللي بيلون الاكل الاحمر، انا حاطه قطعه بنجر، قطعه واحده مربعه كده، ادتني اللون ده ويبقى طبيعي وبيمنع الانيميا. اللي مش عايزه تحطي بلاش، ما تحطيش. عايزه تخليها فراوله عادي خليها، بس انا حاطه قطعه واحده بدل ما احط لون غذائي. الفريش احسن. هسيبهم يغلوا، يلا بينا نشوف هنعمل الكنافه بتاعتنا ازاي. طبعا انا معايا بصي فضل التلاجة. لو كنت جبت طبعا كان في ناس قالت لي لا ده انت شاريه وتضحك علينا. لا، شوف الفضل دي احنا هنطلع منها ايه. انا معايا هنا بسبوسه كنت عاملاها معاكم اهو بالشكل ده اهو. وفضت مني مثلا كان عندي عزومه وعملت بسبوسه وفضت مني، حطيتها في الفريزر بالشكل ده اهو. بالشكل ده كده بصي اهي. ما ترميش اي حاجه، اي فضل بسبوسه حلويات كنافه اي حاجه حطيها في الفريزر. ممكن تعملي بها احلى حلويات كده. معانا اهي البسبوسه بتاعتي، ومعايا برضو كنت عملنا كنافه مع بعض بالسكينه. انا حبيت اوريهم لكم كده، انا حطاهم كيس في الثلاجه كده عشان ما حدش يقول لي لا ده انت بتجيبي جايبه لا فضل كلها. شوفي الفضل دي. وطبعا كوبايتين عصير فراوله من اللي عندك في الفريزر اهو. بصي الكنافه اهي بالشكل ده. معايا برضو هنا كيس كان فيه كنافه. لما باجي مثلا اعمل كنافه صوابع بيفيد معايا، فطبعا بلمهم كلهم كده وبحطهم في الفريزر. باجي بعمل بهم احلى حلوه اهو بالشكل ده. يبقى كده معايا اهو كميه اهو الكنافه تبقى في الفريزر بتنعميها كده اهو. طبعا احنا عملنا السيرب بتاعها اللي هنسقي بيها الكنافه. يبقى دي معانا بسبوسه وكنافه على بعض اهو. وطبعا المهلبيه بالفراوله اللي احنا عاملينها ديت كوبايتين فراوله او نص كيلو فراوله عندك. الفراوله موجوده في كل التلاجات دلوقتي في رمضان. كل سنه واحنا طيبين بالشكل ده. انا هدخلهم الفرن على صينيه يحمروا بس كده. انا عايزه وشهم يحمر، مش هشوحهم على البوتاجاز ولا حاجه، انا هحمرهم في الفرن. يعني مثلا هحطهم على صينيه بالطريقه دي. معايا صينيه اهي بصي قد ايه. انا لماهم كل ما اجي اعمل حاجه اللي يفيد مني بروح حطها في الفريزر. حتى لو مستويه حطيها في الفريزر، بعد كده طلعيها واعملي احلى حلوه لاولادك. احلى حاجه بصي هتبقى جميله جميله قوي. يبقى دي داخل فيها بسبوسه وكنافه. دخلها كده تحت الشوايه تاخد لون ونشوف هتبقى لونها عامله ازاي. انا معايا كده الفراوله بتاعتي غليت على البوتاجاز كده. هنزل معايا كوبايه النشا في نص كوبايه ميه اهو. احنا حاطين طبعا السكر بتاعنا في قلب الفراوله بالشكل ده. لازم اقلب كويس النشا. النشا لازم تدوب كويس في الميه، ما تحطيهاش خالص في الخليط وهو سخن عشان ما تكلكعش بيه. واحنا بنعمل السيرب هنا على البوتاجاز هنا برضو
شوفي يعني شويه كنافه عندك فايدين. لو انتي زهقتي بقى من الكنافه التقليديه بتاعتنا قومي غيري. بس هنزل بقى بالنشا كده بالشكل ده. اقلب بقى كده. بس اللون ده احلى ما تحطش لون غذائي. اللون انا حطيت قطعه بنجر واحده، قطعه واحده بس. طبعا البنجر بينعمل مهلبيه وبينعمل كل حاجه. اللي مش حابب يحط ما يحطش. هقلبه بقى بالشكل ده لحد ما تبقى مهلبيه معايا. وهنفضي بقى في الاطباق البولات بتاعتي دي اهي. بصي اهي ده الكنافه طلعت معايا اهي بالشكل ده. انا اديتها بس تحميصه كده تحت الشوايه تاخد بس لون بسيط كده اهو. احنا عملنا المهلبيه معانا. هنزل بقى بالسيرب بتاعي اهو بالشكل ده. اقلبه كده. انا عايزه كله يشرب من السيرب بتاعي كده اهو، عشان تبقي انت حاطه كل حاجه في الشربات وكل حاجه عاملينها مع بعض اهو بالشكل ده. بصوا الشكل كده يبقى هي شربت الشربات بتاعي كله. هنشوف بقى هنعملها ازاي الخطوه الاخرانيه مع بعض. كده انا نزلت بالكنافه بتاعتي فردتها كده بالشكل ده. حطينا عليها الشربات وكل حاجه. هنزل معايا بقى بالمهلبيه بتاعتي كده اهو. فضيها بقى كلها بالشكل ده كده. حطها في التلاجة لمدة نص ساعة بالشكل ده. بصوا جميلة قوي قوي اهي. يبقى الكنافة تحت والمهلبية بتاعتنا كده فوق. الكنافة والبسبوسة اللي احنا عاملينها كده بالشكل ده اهو. كده الشكل بتاعنا. هحطها بقى في التلاجة لمدة نص ساعة ونشوف شكلها يبقى عامل ازاي. كده المهلبية بتاعتي بالكنافة خلصت. طلعت بالشكل الجميل ده. بصوا انا زوقتها بقطع فراولة كده. قطعتها شرايح كده وزوقت بيها. يلا بينا نقطعها كده. بصوا شكلها تحفة اهو. حطيها في التلاجة هي لسه برضو ما سقعتش معايا قوي اهو بالشكل ده. اقطعها زي ما انت حابه تقطعيها. بصي انا بقطعها كده اهو يعني شكل كده تاني. شكلها جميل والحاجه موجوده عندك في البيت بالشكل ده. اطلع بقى خرطه واوريها لكم. انا طلعت كده معايا معلقه معايا خرطه اهي بالشكل ده. بصوا لونها عامل ازاي. بصوا الكنافه اهي في قلب البسبوسه بالشكل ده كده. جميله قوي. بصوا شكلها تحفه بالشكل ده. بصوا من جوه عامله ازاي. انا بس عايزه اوريكم الطبقه اهي الكنافه تحت والبسبوسه بالشكل ده. لو عجبكم الفيديو متنسوناش باللايك والشير لمطبخ جنة عشان يوصل لكم كل جديد بنقدمه. السلام عليكم.